يكتب كما لو يجلس على صهوة حصان، تسمع صهيل نصوصه ويطفر في وجهك صهده النازل. قدماه تخبان في رمل ورأسه منتعش في الرماح، يتطوح والكلام يفيض ويتطاير ويشهق، يناديه غيم فلا يسمع، رئتاه مشرعتان لصوت الأقاصي. ليس لاسمه حروف ولا يفهم اللغة، يكتب وكعبه في خاصرة الليل، في خاصرة الخيل فرس تهشل به وتطير، وذراعاه ريش شاهق. لقد قرأنا قاسم حداد كما كتب نفسه، رجل مترف بالوجع ومواكب الدمع، لا يكتفي بكتابة الشعر بل يكتب عنه ويكتب بوساطته. في نصوصه ممرات لولبية، مجازات للعبور إلى ما وراء اللغة، إلى مكان يتكثف فيه المعنى يراوغ ويستعصي. تخرج من قصيدته محتشداً بالاستعارات مخفوراً بالوعول. فهو لا يؤلف كتباً لكنه يصقل المرايا. أخذ قاسم القصيدة خارج الأشكال، فكتب منحازاً للحرية بصفتها شرطاً سابقاً على الشعر، ومنحازاً للشعر بصفته تجلياً للحرية. كتب يقول ليس بهذا الشكل ولا بأي شكل آخر، ليتركك في ورطة أن تكتب نصك الأخير كما لو أنه نصك الأول. كانت الكتابة معه دائماً تجربة أولى كالحب تماماً. في قصيدة قاسم حداد تبدو الكتابة مثل لحظة الخلق، تخرج اللغة من سديم المجرات البعيدة، تتشكل تصنع عالماً في بطن عالم، تخلق تتساءل ما الذي جمع الحرف بالحرف؟ الكيمياء، قوانين الجاذبية، أم الحب؟ لا يطمئن إلى جهة ولا يستقر في إقليم، وليس له ثقة فيما يكتب. يسمي ما ينجزه من كتابة التمرين الأخير على موت في حياة لا تحتمل. على مدى 22 عاماً دشن قاسم جهة للشعر، موقع إلكتروني موسوعي ينشر الشعر وما يكتب وما يكتب حوله بسبع لغات، حتى أصبح في وسعنا نحن يتامى المعنى، الجياع إلى القصيدة، الباحثين عن أخوية خارج الدم أن نولي وجوهنا شطرها. وكنت كلما ذهبت إلى جهة الشعر أشعر بأن العالم كرة صغيرة من رخام في راحة يدي. كانت الفضاءات الموحشة تكتسي بالألفة، وكان الشعر هو اللغة الوحيدة لفهم الأشياء. أجيال كثيرة من الشعراء يا سيدي مدينة لك بوطن. وحتى بعد وصول جهة الشعر إلى نهاية رحلتها في مارس الماضي، ما زالت لدينا الذكرى وما زال هناك الحب. عندما تفقد جهة الشعر بسبب غياب الدعم المادي، يبدو لنا جميعاً أن العالم قد فقد بوصلته. ولكنك لحسن الحظ يا سيدي ما زلت تكتب، أعني ما زلت تصقل المرايا، لأن الشعر متعة كونية تشتهي الذهاب إليها دائماً. كلما تقدمت به الخيل توغل في نصه وأفضى بنا إلى التيه، يضيع فيضيء بنا عتمة الكون قناديله في سفر وإقامة. الأبيات للأستاذ. كل كتابة معه هي محاورة، ليس بالضرورة مع نص سابق أو نص لم يكتب،
بل هي محاورة بين جنس فني وآخر. مد جسور القصيدة إلى الفن التشكيلي، التصوير الفوتوغرافي، الموسيقى والسرد، حوارية الفنون وتكامل لغاتها كان شيئاً عضوياً وحاضراً باستمرار في قصيدة قاسم حداد، ولم يكن يكتفي بالنص بل بالكتابة عن النص وحوله. لقد كان يصقل المرايا لأجل أن تجيء العملية الإبداعية أكثر وضوحاً وأقل وحشة. ولد في البحرين عام 1948، تلقى تعليمه بمدارس البحرين حتى السنة الثانية ثانوي. شارك في تأسيس أسرة الأدباء والكتاب في البحرين عام 69، وشغل عدداً من المراكز القيادية في إدارتها. كتبت عن تجربته الشعرية عدة أطروحات في الجامعات العربية والعالمية والدراسات النقدية في الصحف والدوريات العربية والعالمية. ترجمت أشعاره إلى عدة لغات. حصل على جائزة العويس عن حقل الشعر للعام 2002. حصل على منحة إقامة أدبية من الأكاديمية الألمانية للتبادل الثقافي لإنجاز كتاب طرف ابن الوردة في برلين 2008. حصل على منحة للإقامة الأدبية في بيت هاينريش بول في دوران كولون 2012. حصل على منحة وإقامة أدبية في ميونخ من نادي القلم الألماني عام 2014. قاسم حداد الذي يمشي مخفوراً بالوعول، محملاً بأخبار مجنون ليلى، مشغولاً بعلاج المسافة، مكابداً في الأمل، يمنحنا محطات باهرة من مع فان جوخ، طرف ابن العبد، الإمام الحسين، يطيش به العقل كأنه الجنون، يمتدح جمال الذئاب والليل. قاسم حداد مرة أخرى في الكويت، أهلاً بك. شكراً لك. مساء الخير جميعاً. تفضل. حتى لو حاولت أقدم الشكر أكيد سأفشل. أشكركم واحداً واحداً على هذا الحضور الجميل. أشكر صديقة بثينة على تقديم وضع الأسئلة، لكن المهم إذا سمحتوا لي أشكر مركز الشيخ جابر اللي هيئ، والأصدقاء في المركز الذين هيئوا ودعوا لهذا اللقاء. أنا سعيد بمرافقة الأخ عبد الله العزف العود. أنا كل ما دعيت إلى الكويت لقراءة الشعر أشعر أني أنتقل إلى الغرفة الثانية في البيت. أنا عندي أصدقاء كثيرين في الكويت، أحياناً أشعر أنهم أصدقاء أكثر من أصدقائي في العالم كله، بس للأسف يموتون. أحمد الربعي، إسماعيل، ناصر، فإذا من الأصدقاء أرجو أن لا يموت قبل أحد، اللي بيموت بذبحه. شكرا جزيلا. سمحوا لي بقرب مختارات من مراحل مختلفة. قل هو الحب هواء سيد وزجاج يفضح الروح وترتيل يمام. قل هو الحب
ولا تصغي لغير القلب، لا تأخذك الغفلة، لا ينتابك الخوف على ماء الكلام. قل لهم في برهة بين كتاب الله والشهوة تنساب وصاياك، وينهال سديم الخلق في نار الخيام. قل لهم فيما ينامون على أحلامهم، سترى في نرجس الصحراء في ترنيمة العود وغيم الشعر سرداً وانهدام. قل هو الحب وما ينهار ينهار، فما بعد العرار غير مجهول الصحارى وتفاصيل الفرار، غير تاج الرمل مخلوعا على أقدامنا، والذي يبقى لنا تقرأه عين الغبار، والذي لا ينتهي لا ينتهي مثل سر الموت، والباقي لنا محض انتحار. قل هو الحب طريق ملك نبكي له نبكي عليه، لولنا في جنة الأرض رواق واحد، لولنا تفاحة الله جثونا في يديه. كلما أفضى لنا سرا ألفناه، ومجدنا له الحب وأسرينا إليه. قل هو الحب كأن الله لا يحن على غيرك، لا يسمع إلاك، ولا في الكون مجنون سواك، لكأن الله موجود لكي يمسح حزن الناس في قلبك، يفديك بما يجعل أسرارك في تاج الملاك. قل هو الحب الذي أسرى بليلى وهدى قيسا إلى ماء الهلاك، قل هو الحب يراك. سأقول عن ليلى، عن العسل الذي يرتاح في غنج على الزند، عن الرمانة الكسلة، عن الفتوى التي سرت لي التشبيه بالقند، عن البدوية العينين والنارين والخد، لها عندي مغامرة تؤجج شهوة الشعراء، لو غنوا صبا نجد متى قد هبت من نجدي. عن النوم الشفيف يشي بنا عن وجدنا عنها، لئلا تعرف الصحراء غير العود والرند. سأقول عن ليلى، عن القتلى وعن دمنا الذي هدروا، عن الوحش الصديق وفتنة العشاق، والليل الذي يسعى له السهر، عن الطفلين يلتقيان في خفر، ولما يزهر التفاح يختلجان بالميزان حتى يخجل الخفر. لليلى شهقة أحلى، إذا ما لذة تاهت بنا وتناهبت أعضاءنا النيران، متنا أو حيينا أو يقول الناس أخطأنا، ستبكي حسرة فينا إذا غفروا. سأقول عن ليلى، عن المسافر عندما يبكي طويلة، عن السحر اللذيذ إذا تجلى في كلام عيونها، عن نعمة تفضي لأن أقضي رحيلا،
عن مراياها موزعة تخالج شهوة الفتيان، عن ميزانها مشبوقة، عن عدلها في الظلم، عن سفري مع الهذيان، عن جنية في الإنس تنتخب القتيلة. ليلايا لو يدها علي ولو يدي منذورة تهب الرسول، سأقول عنها ما يقال عن الجنون إذا جننت، ولي عذر إذا بالغت في موتي قليلا. الوقت، كم سوف يبقى من العمر كي أسأل الله أن يجمع الأصدقاء ويرسم حب العدو لهم ويؤلفهم في الكتاب الجديد بما يمسح الحقد من قلبهم، ثم يسعى بهم للبعيد القريب من الناس، يستوعبون الجراحة ويحنون أعناقهم للصديق. كم يا ترى سوف يكفي من العمر نرجو السناجب كي لا تقوض هيكلنا في الطريق إلى الله؟ يبقى من الله فينا قليلا، نؤجل أخطاءنا ونحض السماء على العفو كي لا يزيد الطغاة من العسف في بيتنا. ليتنا نسأل الله في غفلة أن يكف الدعاة إلى الموت باسم الكتاب العتيق. كم سوف يكفي من الدم كي نحتفي؟ كم سوف يكفي من الدم كي نحتفي بالضغينة وهي كم سوف يكفي من الدم كي نحتفي بالضغينة وهي تزول من النص؟ يبقى من العمر وقت نؤدي به حاجة الروح بعد النقائض قبل الحريق. عفوا، كم سوف يحتاج ترميم أرواحنا بعدما هشمت الشظايا؟ فهل من بقايا من الشمس تكفي لمستقبل عاطل في المحطات قبل البريق؟ يا رب هات الأحباء يستقبلون معي غدهم في الحقول البعيدة عن عتمات المعابد، هات الندى في القلوب الحسيرة، قل هو الوقت يكفي ففي الحب بوصلة للطريق. انتحارات، سنقرأ شعراً يؤلفه الأصدقاء وينتحرون، ونقتاض مما سيخسره الأصدقاء لتبكيرهم في الذهاب. فلهم عندنا جنة في العيون، لدينا لهم ما تبقى لنا من بلاد ومن حانة يستعيد بها الساهرون مراراتهم في زجاج كئيب ويحتدمون. لدينا لهم جوقة من بقايا الحروب، جنود يؤدون كل النهايات،
يفتون في جنة الله ويستفسرون عن الشمس حتى يكاد الجنون. أيها الأصدقاء، لدينا لكم من تراث الضغائن مخطوطة حرة، فكيف سنقرأ شعرا لكم وأنتم بعيدون عما ادخرناه لليل من قهوة مرة ومن فلذات وأعداء لا يرحمون؟ لماذا تشكون إنا وحيدون من بعدكم ونحن هنا في البراثن مستوحشون ونرفل في الوهم؟ كيف تسمون أخطاءنا نزوة ولدينا لكم لو تركتم حماقاتكم برهة؟ خصوم ألداء يسترقون من النص ما يجعل السيف تفاحة، يغالون في الاجتهاد ويستنفرون إذا مسهم صمتنا. أيها الأصدقاء الوحيدون في صمتهم، لماذا ذهبتم بمنعطف فادح ولكم عندنا العاشقات اللواتي يطرن لكم شهوة ويغسلن لكم بالرغبات الحميمة أجسادكم؟ لدينا لكم لو تريثتم نزهة في الهزيع النزيه من النص، فكل انتحاراتكم عبث عارم وكل احتمالاتنا مظلمة. لماذا تظنون أننا قرأنا لكم سأما وتنتحرون؟ لماذا لنا وحدنا أن نرمم إرث الضغائن بالشعر كي نستحق اللحاق بكم، ولكم وحدكم رغبة في الغياب كما تشتهون؟ أيها الأصدقاء الحميمون، ماذا سيبقى من الشعر يقرأه الآخرون علينا لننقذ أرواحنا بغتة، ريثما يسترد الخصوم طبيعتهم في الكتاب وينتحرون؟ الغريب. يمر الغريب على مائنا طيرا شاردا من حريق الحروب، بعد اقتناص سربه كاملا يتقدم بخطوات الوزة بالجناح المنهك، بساق مكسورة وكتف مخلوعة وثلاثة مثاقيل من اليأس الناضج، يسير في طرقات القرية قتيلا يجر جثته بذراع معطوبة وذراع مفلوتة، وكلما هم بالاقتراب سمع صفقة باب تطرده. الغريب في البلاد الغريبة لم يكن عدوا، لم يشترك في حرب، كان يحرث خصب الطين ينتظر المطر فقصفته زخة الضغائن. جاء من الجحيم يبحث عمن يفهم الجراح ويعالج الروح، مكان ينام فيه ويحلم. الغريب في البلاد الغريبة حين هم بطرق الباب التالي سمع أجراسا تنوح، فأدرك أن الضغينة تحكم الكون.
القلعة. أبني القلعة من حولي أشيدها حجرا حجرا وأستنفر الجيوش لتبدأ الهجوم. وحدي أستعدي شهية القتال في شجاعة الأعداء وأهيئ لهم كي يبدأوا شحذ الأسلحة ويحسنوا التصويب. أبعث بكتب التحديات وأنتظر في القلعة وحدي. كل موجة من الهجوم أسميها تفاحة الغواية. أمقت الأسلحة، لا أحسن الحرب، وليس لدي جنود ولا سعات. وحدي، كلما ارتدت هجمة أسعفت الجرحى وبعثت بالأسرى مدججين بالهدايا. أرمم أسوار القلعة، أدهنها وأزينها بالقناديل كي ترشد الهجوم التالي. فربما يحلو لهم أن يبغتوا في الليل، فها أنا وحدي والقلعة صامدة. كان يعرف سود القلوب مدرب بيت الضباع، الضاغنون مشرع وحش الغرائز، آل آوى آخر الباقين من مرضى إناث الخيل ينخرطون في مدح النقائض. وكان يعرف قادة ويؤلبون عليه أطراف القبائل كي يساق إلى الصليب، سيسبقون الطير قبل الفجر، يشتركون في نصب الشراك. وكان يعرف سادة يستفردون به، يشدون السيوف عليه، يروون القصيدة قبله ويؤجلون الماء عنه. وكان يعرف قادة يستنوقون جمالهم ويشون بالمعنى لكي ينهار بالتأويل، ماء زئبق شبق. ويعرف كلما خاضوا بماء كتابه وبنوا قصوراً فوق طينة شعره خانوه، خلوا نجمة سوداء تبكي في يديه. كان يعرف ضالعون رموه في جب، يد في الدم والأخرى تجدف وهو يعرف. إنهم يضعون حد السيف في باب الندى ودموعهم فوق الذبيحة. سوف يعرف أخوة يرثونه قبل الغياب، يؤلفون نصيحة يطؤون جثته. ويعرف فهدا فهدا ألسنا من رص بأكتافه الأحجار لتنشأ الجسور، ألسنا من رص بأكتافه الأحجار لتنشأ الجسور ورصع الطين والجص بالأكف المرتعشة ومنح السور
متانة تحمي دورنا العطشة بالعتمة ورطوبة الحبس؟ ألم نفتح لهم الشواطئ يصفون فيها سفنهم الطويلة؟ ألم نرسم لهم النخلة اسطبلات وثيرة ينسلون فيها من صافناتهم المصنات نجائب الخيل؟ نبني لصيفهم المترف أسرة السعف وصبر الحقول، ينامون في أحلامهم ليصل إلينا شخيرهم الفج، شخير يذعر أطفالنا ويفززهم من اليقظة. ألسنا من ظن أنهم الضيوف الطارئون يعبرون مثل الطرائد قافلة في رحيل متواصل؟ نظن أنهم مأخوذون بالأرض لفرط الصحراء، نتبادل معهم رأفة القاطن بتعب السفر، فنضع لهم البيت في الوليمة، نبسط لهم النطع، ندير الطشت لهم ونقف عليهم، نغسل أجسادهم بالملح والغبار، ونحك من أطرافهم الأصداف والحراشف، ونقول لهم عن الطريد والطريدة، فندرك أنهم يعرفون أكثر منا. قلنا لهم أن يضعوا أطرافهم المغدورة في حنان النخل ويرشفوا أعذب الماء في المواعين المصقولة بكواحلنا. فتحنا لهم في زياء الشرفة، قبلنا بهم يقتسمون معنا الظل وقرينه، الشباك وفهرس الأسماك، وعلمناهم حتى الأحفاد كيف يتهجون التاريخ وهو يتفصد في الكتب ومنعطفات الليل. ربيناهم فهدا فهدا، مزجنا سواد شطرنجهم بأحداقنا الساهرة لتزهو الرقطة في فروهم الكثيف، ويأخذ كل منهم قسطه من الماء والسكينة وافرا وافرا. ربيناهم فهدا فهدا لكي يلتفت الضئيل منهم نحو أكثرنا اطمئنانا وينشب فيه المخالب والأنياب. فهدا فهدا كنا نظن أن الوحش هو الحيوان فحسب. صلاة ليست له: إلهي المس هذا القلب بقلبك، هل تعرفه إنه لك مولع بك ومأخوذ؟ لكنهم سدوا كل الطرق التي إليك، كل فريق يستحوذ طريقا ويصنع له بابا ويقول بابي هي الطريق. إلهي دلني على طريق لا محكومة ولا مملوكة ولا باب لها ولا جند. سألوه
واشتبكت جيوش فوق جثته تلائم أو تقاوم. طينة الجسد الرمادي احتمت بسلالة الشورى تقاوم أو تلائم. طينة الجسد الطري تجاسرت عبرت بلادا كالشواهد راودتها شهوة المنفى تلائم. عندما سألوه كانت نحلة الرؤيا تغيم بمقلتيه وكان تاريخ يضلله الوضوح. سألوه كان موزعا بين السقيفة واحتمالات الخلافة واضطراب النص والفتوى ومختلف الشروح. سألوه في شفق الوقيعة والمشانق كلها كانت له. قاومت لكن ما الذي يبقى؟ تقام لأجلك الرايات. موتك سيد ستكون عبدا عندما لا تنحني في ظل قوس النصر. يبقى ما الذي يبقى؟ تقاوم أو تلائم. جنة الرؤيا يداك وكاحلاك على رماد بارد. قاومت أو لائمت؟ كانوا يسألون الفقه والقانون والمتن الذي كتبوا هوامشه وسدوه بجلدة كاسر. وجميع ما يبقى لك الآن الكتابة والغياب. هديت أو كاشفت؟ إن سألوك قل لهم الجواب. هديت أو حاصرت أسرار الذبيحة؟ سيد في الموت لا دمك الذي يغري بأنخاب دم عبد ولا العربية الفصحى ستبتكر البلاغة عندما ترثيك. قاوم واحفظ الطين الطري ولا تلائم. كلما سألوك قاوم سوف تهذي سيدا ويموت موتك عندما نصبوا السرادق خارج الأسوار وانتظروا لكي ينهار وقتك. أين صوتك؟ دع لهم سعة لكي تصل القوافل مكة بالقدس تمتد القبائل. دع لهم يطؤون جثتك الفطيسة كلما واصلت صمتك. ما البحرين؟ حتى إذا سألته ما البحرين قال إذا كنت تقصد البحرين عندنا فهي التي بدأت في رأس عمان. فهي إن بدأت في رأس عمان فلن تنتهي عند نهر البصرة وإن كل ما بينهما فضاء مزيج بين الوقت والمكان وسوف يشمل أقاليم ساحل البحر وداخل الجبل ويطال هجر والإحساء جميعها. غير أن هذا كله لم يكن ليعني شيئا عندما نهم نزوحا عن مكان أو نسعى رحيلا إلى مكان. فالبحرين عندنا هي الآفاق التي تستعصي على التخوم وتفوق الوصف. فإذا انتهى بنا الزمان إلى هذا اليوم وسمعنا أن قوما في جزيرة صغيرة إلى هذا الحد قد طفقوا يزعمون نسبة شاعر لفسعة معلومة محدودة ويؤلفون من أجل ذلك الكتب ويلفقون الوثائق والأدلة لكي ينسبوا شاعرا إلى بلد محدود من أجل اختزال حقبة شاسعة من التاريخ في فرسخ من الجغرافيا ويقيمون السرادق والمهرجانات
بوصفه شاعرهم فحسب، لعمري إنني لن أصادف خبراً أكذب من هذا. فكيف تسنى لهم حبس حلم شاسعاً مشحوناً بالتجربة والروح في وهم ضئيل الدلالة بائس المعرفة شاحب المعنى؟ فإذا سألوك عن البحرين قل لهم إذا هم رأوا ذلك المكان رحباً شاسعاً مفتوحاً متصلاً متواصلاً بالشكل الذي رأيناه، فسوف يصح لهم الظن بأن ثمة بلاداً تتجاوز البحرين لتصير بحاراً كثيرة فيها من الشعر ما يكفيها، وتزداد بحراً كلما استيقظ في زرقتها شاعر جديد. وإذا كنت تعني أرضاً مجزأة ممزقة أمضيت عمري القصير أرفوها بالشعر شلواً شلواً وأخيط فتوقاً ساحقة فيها، أنشد الجبل في عمان فيسمعني أهل البصرة. إن كنت تعني الأقاليم مقسمة سهرت أزكيها بكلماتي وأمشي في عطر لياليها بالنخل والورد واللؤلؤ. إن كنت تعني حدود الأفق ذاك فذلك بيتي. سهرة الأصدقاء انتهت، انتظر وانتهى فيلق الندماء الذين استداروا على كأسهم يخلطون. يا قرين الجنون انتظر ريثما نسترد التاويل في نصنا، علنا نتدارك أخطاءنا الصائبة. ثمة التائبون عن النص يسدون نصحا لنا بالرؤى الغائبة، فانتظر إنهم يسقلون التفاسير يفتون أن النبيذ القديم سيفدح أقداحهم، يسكرون انتقاما بأخبارنا ويدافعون ويمحون آثارنا خشية. فانتظر نصك الآن رهن امتحاناتهم مثلما تخلط الأشربة، ربما يمزجون الخرائط بالليل يختبرون العناصر بالنوم، يهتز ميزانهم كلما تعففت عن مأدبة. يعبث الأصدقاء وينتابهم ذعرهم كلما تماديت في التجربة. بالغ الأصدقاء بأسمالهم فانتظر لا تنم خارج الحلم، تندم حيناً وينفض عن جرحك الندماء ويستفردونك في سهرة مسرعة. فانتظر لا تدع كأسك المترعة، ساعة الأصدقاء انتهت فليكن، لم يزل زيت قنديلك المنتخب يستفز الغضب، فليكن يأسك المعدني اندلاع غريب يشك ويفتح أسئلة في يقين الذهب. فانتظر عند منعطف فادح تفقد الأصدقاء ودهشتهم مثلما يفقد الذئب عزلته المشرعة. شكرا لكم. شكرا لك. شكرا لك. لخبطت عليك انا شوي. اوكي.